فيك الحق يا المسموم. انت ما صدقتيش والله ما طلعتي الرجوله. علاش درتي لي هادشي؟ مالك على هاد السم اصاحبي؟ وانت عشيري لي دمدوم، اش ندير لك؟ انت والله ما طبيعي. طبيعي انت مالي بنت لك دانون، وانت والله لا خرجتي، ويا نخرجوا جميع يا نبقاو جميع. مسموم الله ياخذ فيك الحق، ولكن الغلط ديالي انا اللي جيت عاودت لك، اما هو ما خصش نعاود لحتى شي واحد. ساليتي، يلا سير في حالك حيت خاصني نمشي نرتاح، نعس شويه ندير القيلوله، دابا عاد ارتاحيت. واحد الرساله بغيت نوجهها للاصدقاء ديالي اللي تيتفرجوا فيا، اسمع مزيان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استعينوا على قضاء حوائجكم.